سلام حبايبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ولا فيديو تاعنا اليوم تلقاكم كامل بصحه وعافيه ان شاء الله. كما راكم تشوفوا اليوم جيت نشارك معكم وصفه اقتصاديه وصيفيه بامتياز، سورتو اللي يحبوا ينوعوا في الوصفات تاع الباذنجان. دونك الوصفه حتشاركها معكم اختي، وانا قلت نبارطاجيها معكم بلا ما نطول معكم. نروح نشوفوا كيفاش وجدناها. مساء الخير عليكم. كما تعرفوا الصيف نحصلوا واش نطيبوا واش نديروا، ما نقدروش ناكلوا الزيوتات، ما نقدروش. مي دوكا جيتكم بوصفه سهله وخفيفه وما تحسوش بلي هذاك الباذنجان بقلي، ما تحسي بلي راكي تاكلي في الباذنجان. المكون الرئيسي وهو باذنجان، الفلفل الحار، العكري، الحلو، الملح والثوم. هذا السميد المويان نخلوه هو الاخير. اول حاجه واش نديروها هو نقوا الباذنجان ونحو الزريعات تاع الفلفل ومن بعداتيك الثوم، وهذوما نديروا الدرسه ونوريكم. شنو هي الخطوه الاولى اللي حتبداي بها؟ نديروا الدرسه باش يندمج هذاك الملح والعكري والفلفل يدخلوا والثوم يدخلوا مع بعضهم مليح مليح، ومن بعداتيك نروحوا الطريقه الثانيه نقوا الباذنجان. دونك تبداي بالفلفل هو الاول. بالفلفل نديروا الدرسه قبل. داكوغ. نحكموا نجيبوا ديال دونك نحي لك هادوما. نحيهم. نقوا الفلفل تاعنا نكونوا غسلناه ونشفناه باش نحولوا هاد الريسان تاع الزريعه. ساشون كو هاد لا غوسيت راح تجي حاره تسمى كلي ما يحبش الحار. البنه تاعها في هذيك الحريه يدير طرشي. تقدري تعوضيها بالطرشي. بصح لو شارم ديالها وحلاوتها في الحروريه هذه. برك ورينا كيفاش راكي تنقي الحار. بعد ما نقيتو وصلتو دونك راك نحي له الراس ديالو. الراس تاعو هايليك نقوا هذيك الزريعه. مادام في ديناه ما كاش كاع زريعه هكا. دوكا نروحو نحكمو ان ريسيبيون فيه الماء. تحكموا هذاك الثوم اللي كنتو حتنقوه ديروه لهنايا، خلوه يتشمق واحد 10 دقائق 5 دقائق حتى يدخلوا هذاك الماء ويطرى شويه. ومع ذلك نوريكم النتيجه كيفاش تشوفوا الثوم يتنحى تم. تيلي كاين طريقه واحده اخرى ما بين نستناو الثوم تاعنا يطلق روحو، طريقه تاع نشوو الفلفل بلوتو نشوو الباذنجان. نفس الدرسه تاع هذه برك فقط كيكون عندك الباذنجان هذاك الصغيور ماشي الكبير. حنا دوكا شوفوا الباذنجان الكبير. هذا الباذنجان الكبير ما نقدروش نديروا به هذيك تاع المشوي. حنايا نسحقوا كيكون عندك هذاك الباذنجان الصغير هذاك تقولي واش ندير به. احكميه اشويه كيما نشوي التكتوكه فوق الفرنو، ومن بعد كي تكملي تشويه نقيه. احكمي هذيك الحبه تاع الباذنجان تكون صغيره نقطعوها في الوسط. نحكموا هذه الدرسه اللي انا نخدموا فيها نديروها لداخل ونغلقوها ونرمدوها في سميد موين ونقلوها كيما حندير دوكا. برك هذيك مشوي وهذا لا يقعد هكا خضر ونقلوه. انا عجبتني هاد الوصفه بوكو بلوس كيما تشدش الزيت. دونك كي تاكليه ما تحسيش كاع راهو مقلي. هذاك السميد يمتص لك هذوك الزيوت. دوكا نشوف هذاك التوميلات تخلو هذاك ما باش يشوفوا. هذا ما خليتوش زاد طول، لا شوفي ما خديتوش زاد طول بصح حاوليك هكاك هاو بدا يدخل لك شويه الماء. نتوما كي تجوا حتنقوا قبل ما تنقوا الفلفل قبل ما تجوا كاع طيبوا سيو خلوه داخل الماء قبل ما ديروا هذا. انا تال راني مزروبه سما اوبليجي ما خليتوش يشرب الماء تاعو بزاف، بصح خير ملي كنت نقي فيه من قبيله جاني واعر. شوفوا نحكموا الباذنجان تاعنا نقطعوه رقيق باسكو علاه كي نديرو هنا الدرسان نغرقوا وحده على وحده ما كي تولي حبه خشينه ما لازمش نخشنوه.
بعد ما كنا قطعنا هاد الوايرات شفتوا السمك ديالو كيفاش نديروا له هذاك الملح كي البطاطا مقليه. بعد ما سالنيش مزيان درتها في كسكاس درت الباذنجه كاع يطلق هذاك الماء اللي فيه باش كي نقليه ما تجينيش هذيك تجيش معمر بالماء هكايا. دوكا نخليها في الكسكاس يفطر النار نولو من بعدها. هنا بعد ما كملت نقات هذاك الفلفل والباذنجان رحنا نخدموا الدرسه. دارت هذاك الثوم، الكميه تاع الثوم وتاع الفلفل تو ديبون لا كونتيتي تاع الباذنجان ديالكم. دونك كما شفتوا حطت هذاك الثوم والفلفل العكري والملح ودرستهم. كيما تقدروا ما تستعملوش المهرز ديريكتومون تستكفجوهم، تاني تحجيكم طريقه سهله وتربحوا الوقت. من بعد ما كملنا درسنا ولا كرفجنا هذاك الثوم والفلفل انا ما جاتنيش هذيك الكميه، جاتني كميه كبيره برك قسمتها لكم. وهذاك الباذنجان شوفوا كي درت له الملح طلق كاع الماء ديالو. شوفوا ها نحكموا هكا وحده مع وحده ونلصقوهم. شوف ومن بعد كنرمدوهم في الدقيق تاعنا. دوكا نحكموا كاع نديروا هذا الحشو. دونك كيما راكم تشوفوا يتحكم حبه تلصقها مع حبه وما بيناتهم دير هذيك الدرسه ساشون كي تجي حاره. دونك اللي ما ياكلش الحار تقدروا تعوضوه بالطرش. لا اللي ما يحبش الطرشي ما يحبش الحار يدير غير الثوم والملح ثاني كتجي بزاف بنينه. مي بصح تسكا كي ديري لها الفلفل كي ديري الثوم وحدو تيشق. هذه هي دونك هذاك الحار هو اللي زاد لها البنه جوستومون جون يقتل كاع داك الزيوتات. تجي بنينه. حنا تعرفوا اي حاجه بالحر تجي بنينه. كملنا درنا كاع الدرساج كيما هكايا تشوفوا. نحكموا السميد مويان نديرو هكا نولو خبيزات تاع باذنجان. وهذاك السميد يعطيها هذيك القرمشه هذيك. وهذه كانت الكميه بعد ما كملنا رمدنا هذاك الباذنجان في دقيق موايا واللي قعدوا لنا خلاص الدرسه وقعدوا لنا كيف رمدناهم في السميد وقليناهم للدراري صغار اللي ما يقدروش ياكلوا الحار. وهذه الوصفه ديالنا بعد ما كملنا قلينا هذاك الباذنجان. شوفوا كيفاش خرج ما تلقش بزاف الزيت سي فري تلق كميه قليله بصح ماشي كيما تقليوه بلا دقيق. هنا اختي حتكمل تقسم لكم باش تشوفوا الحبه كيفاش جات من الداخل. هذيك الدرسه شوفوا كيفاش كي تقلت طلقت البنه ديالها. وصفه بزاف بنينه صيفيه بامتياز. ان شاء الله تجربوها وترجعوا لي الخبر. وهكا نكون وصلنا لفين تاع هذا الفيديو. ان شاء الله الوصفه تاعنا اليوم تكون عجبتكم وتسيوها. ما بقى لي غير نقول لكم حبايبي ما تنساوش تدعمونا باش عائلتنا تكبر. اكتيفيو لا كلوش نيزيتي با ميسي دي كومونتير جوست اون با لايكي لا فيديو. تهلاو في روحتكم. سلام.